حبايبي حبايبي حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا نقول مع بعض: اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. اللايك الحلو والاشتراك عشان يوصلك كل جديد مني. وانا شرف ليا ان في ناس بتكلمني وتطلب مني حاجات، ان شاء الله واحده واحده هعمل لكم كل اللي انتوا عايزينه زي ما اتفقنا. يلا هاتي صدر فرخه واحد، انزلي عليه بمعلقتين 2 صويا صوص، ما عندكيش حطي معلقه عسل، معلقتين 2 صلصه حلوين، انزلي بمعلقتين 2 زيت، نص معلقه ملح، ركزي معايا، شويه فلفل اسود، اكتبي اللي مش هتعرف توقف الفيديو تكتب، شويه توم باودر، كاري، انزلي بقى بشعرة، يعني شعرة بسيطة قوي كده، كزبرة. البهارات اللي انا حطيتها في الاخر دي بهارات كانت عندي بتاعه الشاورما، فانا حطيت منها. ما عندكيش مش مشكله، خلاص. انزلي بقى بمعلقه مستردة، ما عندكيش برضو مش مشكله. انا عايزه اقول لك ان الشيش لو حطيتي له ملح وفلفل اسود والثوم والحاجات اللي انا بحطها غير البهارات دي كلها، هيطلع طعمه في حته تانية خالص. عندك زبادي حطي، بس انا ما عنديش. هاتي بقى فص توم مهروس حطيه وقلبي كله وسيبيه يلا في التلاجة يقعد ساعتين 3، وتعالي يلا نقطع مع بعض بصلايه، طماطمايه، فلفل، شطه، اي حاجه عندك خضار عايزه تحطيها للشيش تعالي وما اقولك حطيها، ومش هتكلفي نفسك خالص. بقولك صدر واحد عملت بيه شويه تحفه تحفه تحفه. جبت لسياخ الشيش حطيتها في ميه عشان ما تتحرقش مني. ويلا نبدأ بقى ونجهز في الشيش هنرصه. خلاص خليكي معايا، ركزي شوف انا بعمل ايه. يلا حطي واحدة واحدة، كل حاجة تبقى واحدة واحدة. حطي من دي واحدة ومن دي واحدة، من دي واحدة من دي واحدة، زي ما تحبي. بصي شوفي الشكل في النهاية، ما شاء الله ما شاء الله، بجد الله اكبر، بجد كانت تحفة. وصدقيني على ضمانتي ومش هتندمي لما تجربي اي وصفة انا عملتها. انا بعمل الوصفه بطريقتي، او مثلا في حاجات انا ببقى عارفاها اما باجي اعملها، تعالي بقى اما باكلها بديكي رايي. انا ما بديكيش رايي الا لما باكل حاجه واجربها، ولو مش حلوه مش هنزلها لك اصلا، او بمعنى اصح ممكن انزلها لك واقول لك التعديل اللي تغيري فيها ايه، مش اكتر. يلا عبينا بقى ايه الاربعه دول. كان معايا شويه تتبيله حطيتهم عليها كده عشان خاطر الخضار ده ياخد منها. بجد بجد مش قادره اوصفلك، طعمها تحفه. ولا فرن بقى ولا تتعبي نفسك ولا اي حاجه، عايزه تحطي في الفرن حطيه، بس انا هوفر عليكي تعب كتير كتير. نزلت بقى بمعلقه سمنه، وندمت ان انا حطيتها لان ما كانش ليها لازمه، انا كنت حاطه زيت اصلا، بس يلا ادى الطعم حلو برضو، مش هنخسر حاجه. الطاسه دي حسيتها مدوره، مش هتمشي معايا، هغيرها حالا وهوريك انا عملت ايه. بس استني يلا نحط الاربعه جنب بعض. عايزه اقولك والله كان طعمهم حلو، قضونا عادي خالص. الصدر كان كبير اصلا وانا مقطعاه كام تقطيعه، وساعات بعملها من الوراك، وعملتها معاكم الوراك قبل كده كام مره. فيعني عندك صدر حطي، عندك ورك حطي. انتي لسه ما حطيتيش اللايك ولا حطيتي الاشتراك، ازاي بقى ينفع؟ لا طبعا. يلا جبنا جريل تاني، غيرنا حطينا الجريل ونقلنا السياخ هنا، ودي كانت النتيجة. عايزة اقولك استوى بسرعة، طعمه حلو. عملت جنب منه رز اصفر، بجد مش قادرة اوصفلك طعمه، بجد بجد جربيه ومش هتندمي. واستنى رأيك في التعليق، اول ما تجربيه ابعتيلي، عشان انا بفرح قوي لما الناس بتجرب حاجة انا بعملها ويقولوا لي حلوة. اشوف وشكوا على خير، اللايك الحلو والاشتراك، سلام.